جوزنا عربية كان شوية صعيب، ما توقعناش يجي الشعر المهجاري. normalement قالوا كاع الناس بلي يطيح سياسي، هي خيرت انا الشعر جاني صعيب شوية، يكون النثر ساهل عليه، وما توقعناش بلي يجي صعيب هكا. سلكتها ماشي ما خدمتش، برك شوية الاعراب جا صعيب.